وسهلا ومرحبا بكم في قناة بيشاسي. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الحفل ديال العرس د بنت عمي، فبغيت نشارك معكم واحد شوية ديال اللقطات ديال هذا الحفل. هنايا بالنسبة للبسه اللي غادي نلبس هذه بالنسبة لبنتي، وجدت لها واحد القميص هو المجيديل ديالو وكذلك البليغة ديالو. وانا غادي نشارك معكم كذلك اللبسه اللي غادي نلبس. اختاريت هذا اللون الازرق بالمضمه ديالو وبالشان، وهذا ال broche غادي نديرو انا وال broche ديال بنتي. ايوا وهذا ما كان داك القباطات ديال اليدين حتى هما، هذا ديال بنتي الصغيرة. ونتمنى ان هذا الفيديو هذا يعجبكم. ما تنساوناش باللايكات ديالكم، بالاشتراك ديالكم بطبيعة الحال في القناة، وشجعونا بالتعاليق ديالكم، وبقاو معايا حتى تشوفوا الفيديو من الاول الى الاخير. وهنا شوية ديال الحلويات شاركتها معكم حتى هي، صورتها غير شوية ما كاملش، يعني غير واحد شوية د الحلوة، والشيء الاخر ما كان في البيت ما صورتوش. فهذا ما كان. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، وبقاو معايا من اول فيديو الى الاخير، ومع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. ما تنساوناش باللايكات ديالكم. يلا مع السلامة. العروسة بتجودها صغرتوا عليها بنت الخير شحال تعجب. اي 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 العروسة بتجودها صغرتوا عليها بنت الخير شحال تعجب. وجدولها المكان معلي لالا السلطانة، عطيوها الحليب محلي لالا السلطانة، وجدولها المكان معلي لالا السلطانة، وعطيوها الحليب محلي لالا السلطانة. رجاها لالا السلطانة، وتحفظها من عين عداها لالا السلطانة، يا ربي تكمل رجاها لالا السلطانة، وتحفظها من عين عداها لالا السلطانة، ولالا السلطانة. عصروا عن بال عيالات خاطر العروسة والعريس. جميلة مع الحباب اللي بغينا يباركوا لينا واحنا قلوبنا هدينا. شحال صايلة وتلالي لالا السلطانة، ويا حسن حاجة في عمري لالا السلطانة، وشحال صايلة وتلالي لالا السلطانة، ويا حسن حاجة في عمري لالا السلطانة، ولالا السلطانة.